قتل علي. رحمه الله. ولكننا كنا نقاتله بالأمس، فهل كان في آخر تلك الطريق إلا هذا يا أبا عبد الرحمن؟ تقاتلنا فرسانا في معركة اختلفت فيها سيوفنا ولم تختلف قلوبنا، تباينت فيها الآراء، كنا نرجو أن نقيم العدل، ولكننا لم نرجو أن ينتهي بنا المطاف فرقا تتناوشنا سيوف الغدر. لقد نجوت وقتل علي. رحمه الله الأرض.